السلام عليكم البنات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ دايرين؟ نتمنى تكونوا على خير بخير. كما كتشوفوا دابا شويه كنت مريضه ما شكيت عليكم، ضرباتني الشمس في الزنقه. ايوا صافي راه مشات لي ديك الحبايه هنايا شويه. كما كتشوفوا سالينا تغديت اللي كتب الله ساليت. دايره معايا فاطمه الزهراء غدوز عندي وغنمشيو نخرجوا ان شاء الله نضربوا دويره نشوفوا فين غنمشيو. المهم خليكم معنا تنتلاقى مع فاطمه الزهراء. احنا جينا لا تقولوا ما جينا. هاي فاطمه الزهراء. السلام عليكم. السلام عليكم. دايرين؟ لاباس عليكم؟ اول مره راه غنجي لهاد البلاصه هادي، والله الا اول مره دات فيا خير كبير. والله العظيم والله قالت إلا لي فين جينا. غنمشيو؟ قلت لها يلا راه طحت على واحد الجريطه هنايا مرشله. يلا شوفي. حنتي بنت الرباط عمرك ما عرفتيها؟ لا عارفاها، غير هي كانت هاد اللور باقي راه كيصلحوها، عاد تلقوها مشى باقي ما تلقوهاش. كنحمق هنايا عرفتي يعجبها، ولكن راه منظر كيسطي المنظر هنايا. مثلا غتشوفوا الفيديو ديالي حيت الفيديو ديالي غيتعطل مسكين. اش السيمانه الجايه تحسوا براسكم بحال الشوشه جزيره. اش والله لا اللي ساكن بنشبه هنايا فيها انا جيتي انا ولا كتحمق والله ما تسخري نمشيو من راه ما هنايا. جبنا معنا لا زريعه لا مويه. دابا جينا بغينا نعطيو ولا هذا. دابا اول مره كيكون تعارف فهميني، كنوريكم البلاصه ومن بعد ان شاء اول الله مره كنتعارفوا مع الربيع والشجر. ومره اخرى ان شاء الله يجيبوا داكشي اللي خاصو بيجيبوا وليداتهم راه ما ينقصوا. غزاله باقي ما دخلتوش للداخل غدوخ غدوخ. يلا خليكم معنا نكملوا مع فاطمه الزهراء. يا اختي هذا زوينه، هذه واحد البلاصه زوينه الطبيعه. انا غنجي ندير طويجين. والله الا جبت التقضيه كامله شي المكان تبارك الله كاين اللي ما موجود. نجيو حنا هذه اللي بحال ديك الكوشه كيديروها هكا العافيه، ما كيديروا العافيه هنا كيحرقوا بحال دابا الشجر ولا هذا كيديروا لك الكوشه. تما باقي كتصلح راه هذيك هي شاله من اللور، هذيك هي شاله من اللور كتصلح دابا باقي ما كملوش. ان شاء الله يكملوها وغنجي نصور معكم من الداخل. شوفوا هذاك سميتو بلارج داير العش، هذاك راه العش ديالو، هذاك كيديروا بداك الشجره. بلارج طاروشه عينك حلا عوشه، اش كيقولوا هكا؟ سبحان الله العظيم. شوفي راه واحد اخر حتى هو، هذاك راه كله عش كيبنيه. سبحان الله العظيم. شوفي راه كاين هذيك الشجره فاطمه الزهراء، كاين ديك الشجره راه هي مزاح، وهذا المزاح شجره المزاح. ما طايبش البارح جيت لا راه كاين اللي طايب على الفوق، فهمتي اللي طايب راه الفوق. اما هذاك الزهر كيحمق. هذاك قطع شي قصبه وقطعوا لينا. راه هي هذيك راه شنو هذيك راه ما فيهاش حتى بحال هذه راه بزاف. يلا شوفي هاي طاحت خاصبالك بحال الزهر. ها كتبان زوينه. اي عضني كابوس صافي خليها توقف عليا البيت. عندك طايح هادو اللي طاحوا باقي خضرين خصهم عادي طيبوا. كما كتشوفوا جلست ارتاح شويه عطينا الشمس داكشي دوخاتنا. كنت نجلس هنا شويه د الربيع، جلست ناكل في دار شكون المزاح. شريت المزاح انت شريتو خدينا من داك الشجره عرفتي المزاح غزال وغسلناه بديك الشلال تما عرفتي غزال ديك الماء مبرد شربنا منه غزال هابطين من الجبال كيحمق. انا اجيو هما جلسوا كيتشمشوا وانا جلست هنايا تما الشمس انا مبرده زوينه وعاجين عندي. هما طالعين سخفانين. علاش جلسوا تبردوا هنايا؟ لا مشى الحال وارتاحي باقي الحال. انا راه شادين طريق ويلي فين غادي الاكادير اللي سمع الطريق واش قطع غير القنطره والسلسله. شوفي الاخرى انا طول المدينه صح غتشرب الرايب هكذاك. يلا خليكم معانا تمشيو نشربوا الرايب. السلام عليكم، عايشين نسلموا. المهم حنا غنوصل دابا عند فاطمه الزهراء، دابا نفطرها. المهم عرفتي جينا عيالي من ديك الغابه مسخسخين مسكينه، عاد دابا كتجمع داكشي اللي خصو يتجمع
وغطيب العشاء. وانا قلت عطيني شويه الزيت، تخت راسي في الزيت وغندخل ندوش. دابا عندها واحد الدوش صغير سخيخن، جبت حوايجي غندخل ندوش. ضربت شي خصله فعلا تركه. يلا خليكم معايا تنعاود نرجعو تاني. صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. سمحوا لي الا فقنا الصباح عسي عيانين. البارح خسات كما كتشوفوا، شعري باقي فاسك. هذا نشو دابا. المهم يلا فقنا دابا مع العيا مع الخروج هذا ومع الغسيل كيعيي شويه. المهم خصنا عينا شويه بصافي هادشي اللي كاين. المهم انا غنوض نجمع شويه الدار وبعد راه كتوجد الفطور، وديك الساعه نفطروا ونشوفوا. خليكم معنا تنصوروا ان شاء الله. المهم هو فطورنا وجدات. كاينه فاطمه الزهراء رغيفات كيحمقوا كيشهيو. شوف كدايرين تاني موحشه رغيفات، حتى صايبين لنا غير الرغايف والبريداتي ديالنا. الفطور في لاطيراس في البالكون. هادشي غزال ما شهيتكم. يلا خليكم معنا هذا النهار تنكملوه. السلام عليكم البنات، اخباركم؟ لاباس عليكم؟ المهم يلا وصلت من عند فاطمه الزهراء شويه دابا. جيت عيط ليا الراجل، جاي كنجري باش نطيب غدا على ود الراجل. عيط ليا قال لي انا مغدي مع صاحبي، مشاو لشي سوق. نتوما كتعرفوا هاد السبت والحد كيمشيو للسواقات كياكلوا داكشي ديال الشوا. عرض عليه صافي داه للسوق كلاو. قال لي انا راه مغدي الزنقه مع صاحبي. صافي خلاني تا وصلت هنا. كنت تما في باقا في سلعه باقي صراحه فين نجلس. المهم هبطت وصلت للطريق هنا قربت للدار عاد عيط ليا. المهم جيت ديبانيت انا، درت غير شويه ديال بطيشه بالبيض. ديبانينا هو اللي كيديباني به بنادم. ما جايه في الطريق هذا كنت غندير غير مكيش الراجل، دير غير بيض ومطيشه في الطاجين عاشيني في الطواجن. درت وصافي تغديت بيه قضيت باش المكان ديبانيت. هادشي اللي كاين. غنرتاح شويه دابا العشيه مع الطريق هادي. وما نشوف شنو غنديرو في العشيه، شي حاجه باش نديرو كاسكوط وصافي. عرفتي ليا انا متلككه مع الطريق وهكذا ساريه. نرتاح شويه وخليكم معنا حتى العشيه ان شاء الله. المهم البنات هنايا ارتاحيت نت مع راسي شويه مدقدقه. قلت غادي نديرو راه ندير غير هكا كاسكوط مزيان ونجمع راسي. قلت غندير البانكيك. جبت هنايا جوج بانيات صغار، ضروري خصك ديري كل باني بوحديه. المهم واحد كنحط فيه بيضه وكاس ديال الحليب وجوج معالق ديال الزيت البلديه. انا كندير زيت البلديه ما كنديرش الروميه، ولكن غيجيكم زوين. غير ديروها تبعوا غير الطريقه غيجيكم زوين. والحامض محكوك، الا ما عندكمش حامض محكوك ديروا فانيه وحده. والبانيو الاخر الصغير كنديروا فيه كاس ونص ديال الطحين الزرع ومع جوج معالق ديال سنيده وخماره وحده. المهم كنخلطوا السائل هو الاول مزيان اللي فيه الحليب والبيض وداكشي. كنخلطو مزيان وعاد كنخويوه على الطحين ديال هاد الزرع. كنخلطوه مزيان هكا بهذاك غير باليد غير بمعلقه ولا شي حاجه. المهم يتخلط الخليط كامل يتجانس مع بعضو صافي. وفي الاخر كتخليه يخمر عندك ما بين ساعه حتى ساعتين. المهم ما تفوتش الساعتين، ساعه ساعه ونص ساعتين. المهم كتوجديه هنايا. فعاود هنا ممكن ديك الجوج الاخرين عتقتهم درتهم في طيفال. انا شنو قلت نطنط راه نبقى عندي نطيب وحده بوحده في طيفال. ندير ديك الطاجين ديال وجده. قلت غنبقى نحط فيه 4 بدقه وحده كل وحده كنطيب في مره. انا ملي درتو تما كيسحاب لي غير طيب، حيت انا مولفه كنديرو غير في مقله طيفال. الفهمه ديالي قالت لي ديريه في هذاك الطاجين ديال الوجاده. ملي درتهم تما 4 كنتسناه يطيبوا من التحت باش تحيدو. لصقوا ليا حيدتهم هما اللي تقسموا ليا على نص. عييت من نجرهم من التحت داكشي نحكم باش يطلع والو. المهم تقسموا ليا. هادشي اللي درت الفهمه ديالي. المهم حيدتهم عتقتهم واخا تقسموا ليا على نص تحتانيين. المهم عتقت الاخرين درتهم في الطيفال. هادشي اللي كاين. عندكم ديروا هاد الغلط اللي درت انا، حيت انا ما عمري ما جربتهم في المقلاط ديال الطاجين. قلت راه نديرهم هنايا على الله. هادشي اللي كاين شنو خرجوا ليا. المهم هادشي اللي كاين كما قلت لكم. عندكم ديروا هاد الغلط ديالي ديروهم في سميتو في الطيفال. انا قلت ما كاين الفهمه نشوف كيخرجوا ساعه هما اللي ميكونش ديك المقله ديال الطيفال. كتبغي غير
بحال دابا الحرشه كتفرشي ليها سنيده لتحت وفوق سنيده باش ما كتلصقش. الرغايف راه كديري ضروري الزيت. اما هاد البانكيك ما كيجوش معاهم، ضروري خاصهم مقله طيفال. هادشي اللي درت. المهم ديبانيت حتى الاخرين طيبتهم في الطيفال ودرنا كاسكوط. هادشي اللي كاين ما كتشوفوا. ومع العيا والتماره نتا غسلت ديك الماعن خلطت ديال كلشي. جيت ما قدرتش هذا لقيت الماعن ديال الفطور وهذا زيد كملت عليهم حتى ديال الغدا. جمعت كلشي وغسلتهم في مره مبقاش نغسل شويه بشويه. جمعت كلشي ديال الفطور اللي فطر الراجل وديال الغدا ديالي كما كتشوفوا الطويجين بالبيض ومطيشه. وغسلت هذاك الطاجين حكيت حتى هو سقيا فيه داكشي. المهم هادشي باش دوزت نهاري. بصح كنا كنجرو بصح بديك الماعن كما كنديرو هاد الزربه في الماعن هكايا كنا خصو دغيا نرتاحو. المهم هنايا ساليت وداكشي كنت غنرتاح مع راسي. ما نقدرش الا بغا العشا شي حاجه ندير له غير شي حاجه هكا ديال سميده خفيفه ولا هكا. الا قدر ما كيقدرش هو ما عندوش شهيه اصلا. الا كلا هادشي صافي يقول لك انا شبعت بركه. حتى انا اصلا ملي كنكون هكايا درت شي حاجه في العشيه هكا مع 6 ولا 7 ما كتقدريش تعشي اصلا. كنبقى خفيفه ما كنبغيش نتقل عاوتاني على ود المعده ولا هادي. صافي درنا كاسكوط مزيان وهذا عمرنا كرشنا الله يجعل البركه. سمحوا لي. المهم هادشي اللي كاين. المهم هنا غيسالي الفيديو ديالي ان شاء الله حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. وعندكم تنساو لي لايك ودعموني. وشكرا الناس جداد اللي عاد دخلوا عندي والناس ديالي اللي معايا اللي خداهم عليا. وشكرا بزاف على التعاليق الزوينين والتشجيعات ديالكم. وما كرهتش والله العظيم كنقول يا ربي كل سنه وقتاش نوصل غاديك 5K على الاقل وتكبر العائله ديالي شويه بشويه ان شاء الله. المهم نتوما معايا حتى تكبر العائله ديالنا. هي هادشي اللي كاين. المهم هنا تنخليكم ان شاء الله وحتى الفيديو الجاي ونتلاقاو ان شاء الله. يلا بسلام عليكم. خليتكم على خير وخليتكم فرحة الله.